سلام سلام حبوباتي، مرحبا بكم في فيديو جديد و recette جديدة. اليوم جبت لكم وصفه تاع الكفتة ولا دولمه، كل واحد واش يقولوا لها، تاع دجاج ماشي لحم احمر، محشيه بالفرماج. احنا نروحو نرحو زر تاع دجاج، انا عندي متوسط هنا، ماهوش صغير خلاص وماهوش كبير، رحيتو كامل نحطو على جيه. من بعد نروح نوجد la sauce بيضاء، ندير بصل وثوم نرابيهم مليح في ال hachoir. من بعد نحطهم يتقلوا مع طرف هكا الدجاج اللي عندك، المهم بنه برك، يسيب البنه برك. فلفل كحل وفاح وملح، نخلط مليح ونخليهم يتقلوا. من بعد كي يتقلوا نزيد المعدنوس ونمرق بشوية ماء. voilà نمرق غير شوية برك. ونخلي هذاك la sauce تاعنا يتجمع هكا شوية. من بعد نروح نوجد هذاك الدجاج، ندير فيه البصل والثوم مرابين وعظمه ومعدنوس وربعه مغارف chapelure وفاح وفلفل كحل وملح. الملح ما تكثروش ياسر خاطر انا درنا في la sauce. نحكم هكا طرف تاع اللحم ونحلو هكا في يدي، ومن بعد نحط فيه طرف تاع الفرماج وندور. ديروا اشكال كيما تحبوا نتوما، انا هنا راني درت des boules بركة متوسطين، تحبوا ديرهم اقل من هكا ديروهم عادي. هنا البنات نحطهم هكا في مقلة، ومن بعد نصب شوية زيت ونروح نحمرهم شوية برك مش ياسر، قسم يحكموا رواحهم. voilà بعد ما يحكموا رواحهم شوية ويدوا هذاك اللون، نروح نحطهم في la sauce اللي درناه. ونخليهم يزيدوا يطيبوا شوية ويخثر هذاك la sauce. voilà النتيجة النهائية هاي كيف تجي بنينة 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 عسل. البنات جربوها، مش راح تندموا، ورجعوا لي في التعليقات آرائكم.